وفي محاضرة النهاردة هنتكلم عن بعض التركات لعمل فيديو احترافي، والتركات دي بتفيد المدرسين ومنشئ المحتوى بحيث ان هو يعمل فيديو احترافي بيجذب المشاهد وبتخليه بيستمع للفيديو من اول ثانية لاخر ثانية. لو انت مثلا مدرس وبتشرح من المذكرة بتاعتك او من الكتاب الخارجي وجايب منه سؤال وعايز تعمل فيديو كده حل على الاسئلة او تحل التدريبات ازاي، فطبعا بنجيب الصورة بتاعت المذكرة بتاعتك او مثلا صورة الكتاب الخارجي، طبعا بتكون حاططها عندك على الجهاز وتقول له فروم ماي كمبيوتر، وناخد مثلا صورة زي دي كده مثلا، تقول له موافق، نزلت الصورة دي. طبعا هنا دي فيها كذا سؤال، فتبدأ انت تكبر. عايز بقى تظبط مثلا على السؤال الاول فقط لا غير، او السؤال التاني اللي هو بتاع صح او خطأ، عادي جدا ممكن تكبر الزوم هنا على بحيث تظهر لك السؤال مين. كبر الزوم اهو ويظهر لك بداية السؤال ده كده. تقول لي طب مش ظاهر علامة الصح والخطأ؟ نصغر الرسم من الجناب كده. يبقى احنا كبرنا الزوم وهنثبت الكاميرا على الوضع ده كده. طيب انت عايز بقى تحط علامة اول سؤال اهو قريته مثلا وعايز تحط علامة صح، خش على ادراك صورة واجيب اللي هي علامة، اقول سيرش هنا واكتب كلمة كلمة رايت، RIGHT، يحمل معاك هنا صورة علامة الصح تبدأ انت بقى تدور على علامة الرايت وتشوفها. طبعا لا، علامة الصح دي طبعا مش هتنفع معاه، انت عاوز علامة صح لوحدها كده، فتبدأ تدور هنا لحد ما تصل للعلامة اللي انت محتاجها. اهي ممكن ناخد العلامة زي دي كده وتصغر، تبدأ تحطها مثلا هنا كده. ثبت اهم حاجة الكاميرا على الوضع ده، وتعالوا كده نبدأ نعمل البريفيو من اول صورة الاسئلة دي. ادي علامة. طب عايز تحط علامة خطأ الاكس واقول له سيرش، ممكن تختار العلامة دي او اي علامة تانية، ممكن تختار العلامة زي دي كده مثلا وتبدأ تصغرها تحطها في المكان ده مثلا على السؤال التاني، وتثبت الكاميرا اهم حاجة وتعمل بريفيو صح. بعد كده علامة الخطأ. طيب لو هنيجي مثلا سؤال زي السؤال هنا بيقولك ثالثا اذكر مثالا لما يأتي، وقال لك هنا جزيء مركب يتكون من ذرتين غير متماثلتين. انا طبعا مش متخصص فممكن اقول مثلا الاكسجين. طبعا عايز اكتب كلمة الاكسجين، اروح للكتابة هنا بقى واكتب كلمة الاكسجين، ونخلي مثلا لونها باللون الاحمر ونقول موافق، وتبدأ تيجي في المكان ده وتصغرها وتحطها هنا بحيث انه تثبت الكاميرا على الوضع ده كده. يبدأ يعرض لك ادي الشاشة وكتب لك كلمة الاكسجين. نيجي بعد كده لو عندك مثلا بتحل اسئلة اختيار من متعدد، هنجيب كده بعض الاسئلة اختيار من متعدد، وليكن مذكرة زي المذكرة دي كده اهو. هنا جات نغير بقى الشاشة المرة دي، نسحب الناحية دي كده وابدأ اسحب الشاشة بتاعتي وادي الاسئلة اهي. ده هنا اسئلة اختيار من متعدد، وليكن مثلا الاجابة عندنا عند التقاء الهواء الساخن بالهواء البارد، اللي بيحصل على ما اظن متهيألي ان الهواء البارد بينزل لاسفل والهواء الساخن بيتصاعد لاعلى، فاذا يتصاعد الهواء الساخن لاعلى. اذا الاجابة الصح هي اول اختيار. عايزين نحط عليها دايرة، مفيش مشكلة، او نحط تحتها الخط اللي هو الزجزاج.
تعالوا كده نجرب نحط الخط ادراج الصورة، ونختار الخط ده ونروح مظبطها كده ايه تحت الإجابة دي كده، ونبدأ نثبت الكاميرا. وتعالوا كده نعمل بريفيو. خلاص كده. عايز تحط دايرة مفيش مشكلة، نجيب دايرة زي دي كده اهو، ونبدأ ان احنا نظبطها على قد الاختيار بالظبط، وليكن مثلا الاختيار التاني اهو، ونثبت الكاميرا في الوضع ده. اهم حاجة الكاميرا، مننساش الكاميرا. وتعالى نعمل بريفيو من الوضع ده كده. حط الخط اهو، بعد كده هيحط الايه الدايرة على الإجابة الايه الصحيحة.